ان شاء الله انا اكلم ان شاء الله ان شاء الله. يا حبيبي ما بيسوي فيديو. انت في شبكه ولا لا؟ ايوه روح شويه بعدين شبكه فيه. لا ما في مشكله عادي. ولا لازم تتكلم، لازم تتكلم عربي ولا بعدين ما في معلم عربي بعدين مشكله. يعني يصير كده اسماعيل موجود ولا لا؟ ممكن دوام خلاص الساعة كم دوام؟ الساعة 6 ولا كم؟ 6. لا ما أتكلم، الجوال موجود أنا ما أقدر أسمع. مع السلامة. ما أبغى. يا أخي جوال ده أنا خوف والله. إن شاء الله خير. باقي 3 شهر. ايوه هذا خبطين نبر ما بيسوي مشكله. بعدين خبط هنا في المكان.